الإمارات العربية المتحدة بلد معروفة بالتطور تبعها بالأبراج بالتكنولوجيا، لكن على الجانب الآخر من هاي المناطق في عدة قرى سمعت عنها، قرى مهجورة وتاركينها أهلها زي ما هي من كثير زمان. هذا شباك من شبابيك البيت وهذا سقف البيت. هذا المكان اللي أنا فيه هو مسجد، والمكان اللي احنا فيه كلياته يعتبر قرية مهجورة. واليوم بدي أخذكم معي رحلة صغيرة هيك على قريتين مهجورات على السريع قبل ما أسافر بكرة على المكسيك. فالمهم بلشت يومي، اجيت اليوم أنا وهادي طالعين على هاي القرية اللي اسمها راس الحمراء. هادي تعرفت عليه لسه امبارح وقررنا على السريع إنه بدنا نيجي ونستكشف هذا المكان لأنه انترستينج. راس الحمراء، الجزيرة الحمراء. فبتلاقوا قناته في الديسكريبشن. فلنبدأ بهذه القرية. Let's go let's go let's go. بدأنا من هاي النقطة اللي تعتبر تقريبا في نص القرية حسب ما أتوقع. هذا اللي ورانا مسجد ما أتوقع أنه من القرن الرابع عشر، شكله هذا جديد. لكن هاي المناطق اللي وراي هون أتوقع هاي هي العمارات القديمة اللي موجودة من القرن الرابع عشر. فتحت أونلاين أقرأ شوي عن ليش القرية مهجورة أصلا، يعني قرية بالكامل مهجورة، إشي غريب. فحسب الانترنت في عنا نظريتين. النظرية الأولى إنه القبائل اللي كانت عايشة في هاي القرية صار بينها مشاكل وحروب ونزاعات خلتهم يضطروا إنه يتركوا المكان ويدوروا على مكان للحياة الأفضل. بس النظرية الثانية إنه المكان طلع مسكون، صارت تصير حوادث غريبة تم ربطها بالجن. واحد من هالسببين، كل واحد يقرر السبب اللي بيعجبه. المنطقة اللي موجودة فيها القرية هاي كانت عبارة عن جزيرة. هذا الاشي يمكن ما تشوفه هلأ، بس بشو رح تشوفه لما تتطلع على الحجارة اللي كانوا يستخدموها الناس اللي موجودين هون. بتلاحظ انه ما كانوا يستخدموا حجر طبيعي، كانوا يستخدموا المرجان. الحجار كلياتها عبارة عن زي شعاب مرجانية، الاستراكشر تبعها مش الحجر الطبيعي اللي احنا بنستخدمه. شوفوا بهاي الحجرة مستخدمين الصدف بدل القش اللي بيستخدموه بالعادة وبخلطوه مع طين. هون خلطين الطين مع صدف عشان يمسك ويصير حجر. عم ندخل بين العمارات والمكان عن جد ما توقعت لهالدرجة يكون حلو وهو مهجور. غريب، شوفوا هاي الشجرة كيف قررت تطلع بنص البيت المهجور. لما نترك البشر الأماكن الطبيعة بتبدأ تاخد مكاننا، وهذا دليل على هذا الموضوع. الواضح اني جيت على الحمام تبع البيت. في عنا هون الحمام اللي على الأرض. صراحة مكان عن جد رهيب، لسه احنا ما شفناش اشي فيه، لكن إلى الآن يعني هذا لحاله البيت قصة. هذا عنا هون الباب، وهاي السقف واقعة من هون. القرية هون مبنية زي ما حكيت من القرن الرابع عشر. بنوها 3 قبائل بسموهم أتوقع قبائل الزعب، وكانوا أغلب اللي عايشين فيها هم كانوا 200 شخص بس، لكن كانوا بيشتغلوا في ترباية اللؤلؤ، هيك اسمها، مش عارف، اللؤلؤ يعني. وأيضا كانوا صيادين لأنه كانوا كتير قريبين من البحر، ولهلا قريبين بس هلا بطلت جزيرة. وبالرحلة هاي مش بس أنا وهادي، معنا شخص ثالث خليني أعرفكم عليه. هايو، كيفو الحلو كيفو الحلو. شكله معلق ورا. شو معلم؟ خلص خليك بنرجع لك. سي يو باي. باسم، ايوه لكن الناس شو كانوا رفاع يعني. اول شيء مبين ما كانوا كتير طوال، ولانه بضلوا بيشتغلوا بايدهم وبيعملوا الهيئة رفاع كانوا. سمعت الصوت؟ سمعت؟ ايه. ايش هو؟ شو سمعت؟ عصفور. صح. فيش جن. الحلو بهاي القرية انه بتورجينا بالضبط كيف كانت الحياة في الامارات قبل ما تكون الامارات اللي بنعرفها هلا، الامارات العربية المتحدة. في ايام زمان في الستينات، يعني هاي اخر مرة سكنوا فيها. بتشوف كيف البيوت كانت ما حدا لامسها، يعني حتى كثير من البيوت لسه فيها العفش تبعها، وعشان هيك بيعتبروها المدينة المسكونة. شوفوا هاي المأذنة، هادي في درج جوا، تعال يلا ليتس جو. اوه هذا بروكن. ايه يس، عشان هيك بحكي لك يا حبيبي
وصلنا راس المأذنة. شوف هاي القرية كلها المهجورة. على فكرة هذا الاشي خطير، اي حدا بوصل هون ما بنصحكم تطلعوا هون، لانه عن جد ممكن توقع وتموت. حاس انه المأذنة كلها ممكن توقع. على باب راس المأذنة كتبت حتوتة، فأي حدا بيجي هون يصورها صورة ويبعث لي على انستغرام أو يعمل لي منشن على ستوري، خليني أعملها شير. ننزل هادي يلا. وهلأ نازلين من المأذنة، الله يستر ما توقع فينا. شوف شوفوا هون في درجتين مكسورات. والله رحلة لحالها هاي المأذنة، وطبعا مربوطة بالجامع اللي بلشنا منه الفيديو. هذا هو المسجد. خلص بتخيل بكفي، خلينا نطلع من هون. والله احكوا لي بالتعليقات اذا حبيتوا فكرة زيارة الاماكن المهجورة، بصير بكتر منهم بالفيديوهات. اذا ما عجبتكم ننسى الموضوع مع بعض ونتخيل حالنا ما شفنا هذا الفيديو. اوكي، وهلا بدنا نروح نشوف قرية مهجورة نمبر 2. اوكي غيرنا هلا سيارة وطالعين مع اسيل. هاي اسيل، رايحين على قرية المدام وراح نستكشف هذيك القرية كمان مهجورة. وقد ما احنا متأخرين بالوقت، الاكل بالطريق واحنا بنسوق. كيف الشاورما؟ اميزنج. كيف الشاورما؟ بس بعدهم ديديكيتد ويتين توضي. كويسة. الصحراء اللي عم بنمر منها بطريقنا للقرية المدفونة شكلها رهيب. بتعرفوا هاي الصحراء اللي بنشوفها بالافلام؟ اسيل بتعرفي لما تروحي على البيت تكوني في الصحراء وتشلحي البوت ويكون في نتفة رمل، بس امك بتحسسك انه البيت صار جزء من الصحراء. بالضبط. فاحنا هلا رايحين على مكان زي هيك. وصلنا قرية المدام المدفونة، قرية كاملة مدفونة تحت الرمل. اشي كتير غريب، اول مرة بروح على مكان زي هيك، متحمس ادخل البيوت، كتير غريب. هاي القرية كتير اجدد من القرية اللي رحنا عليها الصبح. هاي انبنت تقريبا بحسب ما فهمت بالستينات، لكن في عدة روايات بتحكي ليش الناس تركوها. شوفوا بالكامل مدفونة، مش معقول. الرواية الاولى بتحكي انه كان في كتير رمل في هذا المكان، واكتشفوا انهم بانيين القرية في مكان غلط، فبالتالي تركوها. خصوصا بعد تكوين الامارات العربية المتحدة سنة 71 قرروا انه يروحوا ويعيشوا في مكان ثاني. لكن الرواية الثانية، شوفوا هذا البيت، هذا شباك من شبابيك البيت، وهذا سقف البيت، فالرمل جاي فوق السقف حتى مدفون بالكامل. خلينا نطلع من هذا الباب ونيجي على هاي الغرفة. فالمهم الرواية الثانية بتحكي انه هاي القرية مسكونة بجنية اسمها ايش اسمها؟ اوكي عملت جوجل للموضوع. في جنية اسمها دعيس، هي هاي الجنية اللي تسكن هاي القرية، وبسببها يقال انه كان عم بتصير برضو اشياء سوبر ناتشرال، يعني غريبة ما حدش كان عارف يفسرها، وخافوا من الجن وتركوا هاي القرية. متخيلين قرية كاملة مدفونة تحت الرمل ومتروكة بسبب جنية؟ أنا عن جد حكيتها من قبل، مش كثير بآمن بهاي القصص، لكن الله أعلم. الناس اللي ساكنين في القرية القريبة من هون كمان إذا بتسألهم ممكن يحكوا لك قصص عن الجنية اللي عايشة في هاي القرية. أنا لهلأ شايف إنه مكان حلو طبيعي، فيش جنيات. هاي جنية رقم 1. كيف أنتي أم دعيس؟ أنا أم دعيس. هيك تخوفي العالم يا أم دعيس. شوفوا هذا تبع الكهرباء، شو اسمه المحول، شو اسمه هذا الاشي؟ كيف شايف المكان؟ والله كتير حلو. تشكيلة الديونز هيك، تلاقي الديون بتبلش برا البيت وبتكمل جوا البيت، ولون الرمل كتير هيك أحمر. هاي الغرفة اللي أنا فيها، هذا الحمام، هذا الكابينيه، وبس الواحد كيف بدخل على الحمام هون بعرفش، يمكن بدي أحفر شوي لا أوصل للتواليت، بكون شخيت 7000 مرة. الله وسع، بدي استخدم التواليت. المكان عن جد بتحس حالك بفيلم، بمدينة من المدن هاي اللي بنشوفها بالأفلام، القرى المهجورة، إشي فوق الخيال، لدرجة إنه عن جد هلأ عم بيصوروا فيلم هناك. اللي بزعلك بتيجي على مكان رهيب زي هيك
منظر خرافي، بتحس حالك في الطبيعة، وفجأة بتشوف الناس اللي بيجي وبرمي هاي الشغلات. ليش الوساخة؟ واضح في بعض البيوت كانت لناس أغنياء يمكن أو مهمين في القرية، بتلاقي فيها ديزاين مختلف وبتحس فيه فلوس. يعني هاي معلقين لوحات ملزقينهم على الحيط، وفي بيت هناك فيه تقريبا فسيفساء. المكان أكتر شي بجنن وقت الغروب. إحنا هلأ جايين هذا الغروب، وعن جد الألوان حلوة لأي حد بحب التصوير. التصوير بهذا الوقت خرافي. وهكذا عزيزيني عزيزاتي انتهينا من استكشاف قريتين مهجورات في الإمارات العربية المتحدة مع سيل وهادي. It was fun. It was fun. والله احكي لهم كثر الله أسفاركم. كثر الله أفصالكم. كثر الله أسفاركم. السلام. باي. سي. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم. شوف الكواليتي. حطيتها فول ويدث؟ لا والله الكاميرا الجديدة هاي نايس، كثير حلو.